السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في لاشين ديالي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو اليوم غادي نوريكم لي زاشا اللي درتهم من امريكا اللاتينيه. شنو هما الحويجات اللي تقضيت تما وشنو هما الحوايج اللي عجبوني والحوايج اللي ما عجبونيش. اول حاجه غادي نبدا لكم بلي برودوي دو بوتي. اول حاجه اللي خديت كود كور، هو اول حاجه عندي واحد الصاك هنا خديتو قداش كبير باش نشاركو معاكم. اول حاجه خديت هاد لي كريم دو كور، غادي نقربو ليكم على باز دو شوكولا. هذا ديجا جربت وحدين باسكو شريت من كل حاجه شريت منها بزاف. هذا على باز دو الشوكولات عجبني بزاف البنات الصراحه، كيدغاتي وفيه ريحه الشوكولات. واغلبيه الحوايج اللي غادي نوريكم هنايا ان شاء الله كلشي على باز دو شوكولا ولا الشوكولات ولا القهوه، لحقاش هما هذاك الشيء اللي عندهم تما. اما من ناحيه اللباس ما خديتش اللباس، التقاليد ديالهم في شي شكل اللباس ما عجبونيش بزاف الصراحه. اللي عجبوني هما لي برودوي دو بوتي عندهم ناتورال. اول حاجه كانوا الكريم دو كور، غنكحزو لكم باش الا تقدروا تلقاوه في لي سيت. انا شي بعض الحوايج قلبت عليهم هنايا ولقيتهم في لي سيت. هذا سافا با مال كريم هيدراتون، صراحه عادي. الحوايج اللي غادي نسالي منهم نحطهم هنايا باش ما يتخلطوليش. ثاني حاجه خديت لي غوماج، حتى هو من هذا وهادو من نفس لا مارك، حتى هو لي غوماج بور الفيزاج. هادو على باز ديال القهوه، وهذا الصغيور على باز دو بانان والشوكولا. هذا البنات هذا تقدروا تصايبوه في الدار. باش عجبوني لي برودوي ديالهم صراحه ناتورال. هذا تقدروا تصايبوه في الدار. هذا ديال السكر سنيده والقهوه صافي. هذا اللي ماشي بالضروره تستعملوا هذا، انا جربته كيرطب الوجه مزيان الصراحه. الا بغيتو نعطيكم فيديو اخر لا غوسيت اللي كنديرو ناتوريل. انا غير شري في الدار يعني بلا محتاجش، ماشي بالضروره تشري هادو ولا اون بليس كيدير 12 دولار خديتو. يعني الا ما كنتيش باغيه تشريه ولا شي حاجه تصايبيه في الدار ناتوريل عنده نفس لي زيفي. شنو بغيت نقول لكم على هذا؟ ريحته القهوه مجهده، لحقاش كياخذوا داك التالي ديال القهوه ويزيدوا عليه سكر دو كان، حتى هو معروفين به بزاف. دونك هذا عجبني بزاف هذا عجبني بزاف وانا خديتهم. يعني شي مره كتعكزي تبقاي ديري لي ماسك في الدار وداكشي، من الاحسن كيعجبني نشريهم هكا واجدين ملي ما كيكون فيك ما يدير كتستعمليهم. هذا على باز ديال الشوكولا والبانان. انا نكحزو لكم باش اللي بغات شي حاجه تقدر تكتب غير سميتو وتقدر تلقاه في السيت. فوالا هادو زوينين بحال هادشي ديال الكوماج وهادشي ما كندمش عليهم. انا كنقدر ناخذهم دائما. واخا كنمشي للمغرب كناخذ داكشي الاركان، يعني كنخلط. وفي الدار هادو انا كيعجبوني يكونوا عندك في الدار صراحه، ما تندميش عليهم. ثالث حاجه خديت ويل دو كوكو. خديت كانت كدير تما 10 دولار. هانتوما هادي الويل دو كوكو عجبني، حتى هاد القريعات ديالها كي مصايبين جايين زويونين الصراحه. هو على باس فاش خديته تما كان زيت، وفاش جبتو لهنايا جمد، يمكن حيتاش عندنا البرد صراحه. الدار سخونه ولكن ما عرفتش علاش جمد. هو الويل دو كوكو دائما يمكن كتجمد. انا هذا ديجا كنشريه من المغرب وداكشي، كنشريه حتى من هنا كيتباع في لي باغا فارماسي. هذا البنات دابا نوريكم لي غوسيت اللي كندير بهم. شريو ويل دو كوكو ويل دو غيسان اللي كيعجبهم يطولوا شعرهم وما يبقاش كيتهرس وداكشي. فانا عندي بزاف لي غوسيت اللي كنديرهم بهذا ويل دو كوكو. دابا نوريكم ان شاء الله في شي فيديو لي غوسيت اللي كندير ناتوريل في الدار. هذا رابع حاجه البنات خديت. هذا هو الكود كور ديال داكشي كامل اللي شريت. هذا غادي نكحزو لكم. هذا قلبت عليه حيت شريت غير 2 طيسان بحال هكذا. هو على باز ديال لافوكا وزيت الزيتون. فريمون هذا الصراحه
بحال اللي كديري ماسك لشعرك ديال لافوكا. هذا بحال اللي كديري ماسك ديال لافوكا لشعرك صراحه فريمون. انا هذا عجبني، هذا هو الكود كور د الحوايج كاع تقريبا اللي شريت، لحقاش هاد الحوايج اللي خديت تقدري تلقايهم في اي بلاصه الصراحه، بحال زيت الكوكو، الكريم دو كور، هادو ماشي مشكل كتقدري تلقايهم، ولكن هذا هو الكود كور ديال هادشي كاع اللي شريت. شنو فيه زيت الزيتون والافوكا و جوبونس مخلطين فيه 2 3 تروك. هذا لا يصالح كديريه 5 مينوت لشعرك ملي كتكوني في الدوش، كيكون شعرك فازك كتاخديه كديري. انا كنبدا لي ماسك اون جينيرال دائما ما عمرني كنديرهم في لي غاسين، كنديرهم غير هنايا وكنجمعو، ومع السخونيه كتكون في الدوش كنخلي 5 مينوت وابري كنغسل عادي. وعلاش انا من النوع اللي كيتعقد له شعرو في الدوش دغيا كيتعقد، واخا يكون رطب واخا هكاك كيتعقد كيدير واحد العقيدات وداكشي. هذا ما كتحتاجيش تمطشطي كاع شعرك في الدوش، اين فوا كديري شامبوان وتغسليه وديري الماسك غير كتخوي الماء كيود. فرانشمون هذا اللي عنده شعرو اكثريه طويل كنصحكم به، اما اللي عنده شعرو قصير راه سهل باش تمشطوه. ها نتوما نقربوا لكم. وهذا بكثرت ما عجبني، قلت مازال لي البواط الاخرى اللي راني كنستعملها وهذه مازال جديده. قلبت عليه في امازون، سبتو كيدير، انا خديته 26 دولار وسبتو كيدير 10 دولار 10 يورو باردون 10 يورو. لقيتو في امازون اللي عجبها ولا اللي كيعجبها داكشي الشعر كنصحها به. خامس حاجه خديت هاد لو سيروم ديال تقريبا كلهم الميم مارك، ماشي مع هاد الماسك اللي خديت تقريبا كاع الميم مارك. هادو اللي خديت هذا ماسك سوان، ماشي سوان، سيروم ديال الشعر. هذا تا هو عجبني الصراحه. على باس كلهم ديال الشوكولات الا هذاك الماسك اللي وريتكم، هذا ريحته زوينه ملي كتسالي البروشينغ ديالك في الدار ولا ديري لي بلاك ولا هذاك الشيء كديريه في لي بوين ديالك، في لي بوين زوين عجبني. انا ما موالفاش دابيتوت كندير لي سيروم، غير خديته من تما اول مره غادي ندير شي سيروم الصراحه. هذا عجبني، انا كنحيزو لكم باش اللي عجبها تسكرينيه تقلبي عليه تقدروا تلقاوه. سادس حاجه خديت هذا السيروم ديال الوي فيرا. هذا ابارامون ملي كتدخلي للدوش وتغسليه وتساليه وتنشفي شعرك ناتورالمون، الا ما كانش عندك شي حاجه سي ميو تنشفيه هي عادي بالفوطه وتخليه ينشف عادي، لحقاش السيشوار ولي بلاك والسباير وداكشي كيابيميو الشعر كيضيعوا الشعر. هذا غادي ديريه غير هكا، كتاخدي غير شويه، هو ماشي زيت ليكيد بزاف. كديريه في لي غاسين وكديري واحد المساج هكا دائري للشعر زوين. انا ديجا راني كنجرب باديه في واحد القرعه عندي صراحه زوين، كيخلي الريحه زوينه في الشعر. نديرو لكم باش اللي بغات تاخذو تقدروا تلقاو هاد الجيبي، هاد لا مارك في انترنيت. ما عرفتش انا واش تلقاوها. انا قلبت على شي حويجات صبتهم وشي حوايج ما صبتهمش الصراحه. الحاجه اخرى اللي خديت هو هاد البور، نوريكم. خديت البور ديال الكاكاو ديالهم، فيها ريحه الشوكولات. هادو تقدروا البور دو كاريتي تقدروا تجيبوهم للفارماسي اللي ما لقاهاش. ريحتهم ديال الشوكولات زوينه. اغلبيه الحوايج كما قلت لكم فيهم ريحه الشوكولات، هما تما معروفين بالشوكولا. وهذه حتى هي بور فيها الشوكولات ولي زورانج، ريحتهم زوينه. انا هادو البنات كنحتاجهم بزاف الصراحه، كندير بهم لي ماسك في الدار. شي مره كيكون عندي الوقت كندير بهم لي سوام. دابا ندير لكم فيديوهات بزاف كيديروا بالنسبه للبنات اللي كيعجبهم الشعر طويل، شنو هما الحوايج اللي ديروها للشعر باش يطول لكم دغيا.
وشنو هما لي سوان ديال الوجه عاوتاني اللي كندير لكم اللي كنديرهم نقدر نشاركهم معكم. شنو خديت اخر؟ هادو البنات خديتهم من باغا فارماسي ديالهم. هذا كريم اونتي ريد لي بروميي ريد، مازال ما عندناش لي ريد، غير هادوك لي ريد ديكسبرسيون فاش كتبقاي ديري ها ولا كيكونوا كيقدروا يخرجوا لك دي ريد هنايا، ولا نحاربوهم من دابا. مهم هذا كريم دي ريد، هانتوما مصنوع من البوبوش، حتى هو جي بي. هذه لا مارك ديالهم، تصيبوها في انترنت، اللي عجباتو شي حاجه يقدر ياخذها من تما. وخديت ديال لي سيرن ديالو حتى هما لي غيد، هادو من الباغا فارماسي ديالهم. وهاديك المراه ابارامون قالت لي تو بو ديري غير السميه ديالهم ولا عجبوك لي برودوي نقد نكومونديهم من الانترنت. حاجه اللي خديت اخرى ما بقيتش عاقله على الحساب، خديت هذا واحد، هذا ان فيت سي دي زويل اسونسيال، ولكن بريحه المولون، ولكن ماشي د لابو. هذا تقدري ديريه في الطوموبيل، في الدار، في البان. ريحته هي كتحليه كتلقى الريحه مجهده بزاف، ريحته مجهده بزاف. واللي كيعجبو المولون يشري هذا. غنكحسو لكم، انا كيحمقوني الروايح الدار، يعني الريحه كيعجبني الروايح الدار بزاف، يعني داك البخور. كنت وصلت الام ديالي جابت لي بزاف ديال البخور فاش كانت في العمره. كيحمقوني انا داكشي ديال الروايح الدار. شنو خديت اخر؟ ساليت لي برودوي ديال ساليت لي برودوي ديال البوتي. دابا غادي ندوز لكم لي برودوي ديال الماكله اللي خديت من تما. كما قلت لكم هما معروفين بالسكر دو كان والشوكولا. خديت سكر دو كان ناتورال 100% ناتورال من المارك، نشوف نو سي با الميم مارك. خديت سكر دو كان في القهوي، اللون ديالو قهوي. كيقولوا لك ان هذا السكر هذا اللي كيكون قهوي كيكون صحي يعني على السكر الابيض. نجربو نقول لكم. خديت عاوتاني بواط ديال الكانيل القريفه. انا الصراحه خديت ديجا من المغرب القرفه بزاف، وصيفطت لي الام ديالي بزاف ديال القرفه، وفي ما كنمشي للمغرب كنشري بحال هادشي. عجبتني هاد القريعه هكا نحطها في الكوزينه، وهذه كانت كدير $5. حاجه اخرى اللي خديت بحال هذا، حتى هو فيه الشوكولا والكافي. كما قلت لكم الكافي ديالو مجربتها واعره الصراحه، واعره. خديت هذا فيه القهوه والشوكولا وشويه د القرفه كاينه في الوسط. الستيل ديالهم دايرين بحال هكا، حتى اللباس كتلقاو فيه بحال هكا. داكشي علاش الصراحه ما خديتش البنات اللباس، لحقاش ما عجبنيش الصراحه داك الستيل ديال اللباس. عندهم ستيل بحال لي ستيل فيه الورد وداكشي ديال اللباس فيه الورد بزاف. المهم انا فضلت انني ناخذ الحوايج ديال لابوتي والحوايج ديال الماكله احسن. نحيدي. خديت عاوتاني هنايا خديت الكافي ديالهم، قهوه ديالهم وفيها القرفه مخلطه. هذه صراحه مازال ما ضفتش هذه. وخديت قهوه ديال هذيك لا مارك ديال اللي كتبيع البرودوي ديال بوتي، هاد جي بي. خديت القهوه عاديه مطحونه. وخديت عاوتاني الكاكاو. عرفتوا البنات هذا الكاكاو. وخديت هذا الشوكولا ديال الحليب مع الحليب ديريها. وهادو خنيشات ديال الكاكاو. انا الصراحه ماشي بزاف كيعجبني الشوكولات، شويه كيدوخني. ما كناكلو ولكن ماشي بزاف من معجبين الشوكولات. انا غير عجبوني الصراحه هاد الخنيشات ديالهم، شريت بزاف من هذا الشيء، عجبني هكا.
فيهم الشوكولات من داخل، وعرفتوا ريحتهم عاطيه من بعيد. هاد الصاك كامل فيه ريحه الشوكولات مجهده الصراحه. شنو الحوايج اللي خديت اخر؟ خديت الشوكولات بزاف ديالهم، خديت الشوكولا ديالهم بزاف. صراحه كانت غاليه الشوكولات ديالهم، كيدير 4 دولار. ولكن باش عجبني هذا دقتو هو مر الصراحه، مر بزاف حيتاش فريمون الشوكولات يعني ماشي بحال ملي كتذوقي الشوكولات الاخرين اللي موالفين كناكلوه ما كتحسيش فريمون بالشوكولات. هذا فريمون انا تمشيت لتما عاد عرفت يعني ضايقه بزاف ديال الشوكولات وكلشي، ولكن فاش مشيت لتما عاد دقت يعني فريمون كتحسيه مر، صعيب بزاف، هو صعيب مر. خديت انواع بزاف باش نذوقهم هكذا. هذا فيه 51% غير كاكاو، يعني كيجي مر بزاف. شنو خديت اخر؟ خديت هذا، خديت البودره الشوكولات فاش كيكون يلاه نابت صغيور، يعني فاش كيكون حبيبات هكا. هادو البنات غير خديتهم فاش دقتهم تما، لحقاش كيعطيو لك الذوقي قبل ما تشري. فاش دقتهم تما مر، ما تقديش تاكليه. دايرينو الشوكولات هو الفغي كاكاو، يعني مر بزاف، دايرينو مع شويه السكر هكا، ولكن انا كاع ما قدرت ناكلو، غير خديتهم هكا يعجبوني وصافي. شنو خديت اخر؟ خديت العسل بالشوكولات. هي عسل عاديه، غادي نوريكم، كدير 8 دولار. هي عسل عاديه، نوريكم اللور. عسل هكا والمذاق، وماشي المذاق، فيها طروفه الشوكولات، ماشي الشوكولات معجن. هذاك فاش كيكون نابت كما قلت لكم مازال ما مصايبينش منه الشوكولا، هذاك هو اللي دايرينه هنايا. هذه دقتها زوينه الصراحه. بالنسبه للحوايج الماكله، هنا مازال عندي الشوكولات بزاف. بالنسبه للحوايج ديال الماكله هادشي اللي خديت. وبالنسبه لا ديكوراسيون غادي نوريكم 2-3 تروك. ما شريتش شي حوايج بزاف، اللي ما لقيتش شي ديكورات فريمون اللي زوينين. خديت هذا مكتوبه فيه هنايا بونتا كانا، داير بحال هو كيبري على باز، داير كيبري من هنايا. غير شريتو سوفونير، واخا ماشي فريمون هذا ستيل ديال لي ديكور اللي كيعجبني، غير خديته صافي. المهم وخديت هادو مع كاين تما البحر، عندهم الديكورات بحال هكذا، عجبتني هذه. وديت منها جوج مكتوبه فيها هنايا ريبوبليك دومينيكال، وجبت معايا جوج، ولكن وحده مالوغوزمون تهرست لي في الطريق. مع هاد الدجاج عندهم فراجيل بزاف. هادشي اللي خديت من تما. الصراحه ما ديتش اللباس، كنت باغيه نشري بزاف ديال اللباس من تما باش نشوف كي داير. كان كيسحابني بالله عندهم المغازات يعني ديال اللباس وداكشي، ولكن فاش مشيت لقيت عندهم ما عندهمش داكشي ديال اللباس، ماشي ستيل داكشي فيه الورد بزاف والنخل وداكشي. هما عندهم تما البحر، الشوكولا، القهوه، السكر دو كان، داكشي اللي كاين. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالي، وما تنساوش تابوناو في لاشين ديالي وديروا لي لايك باش نزيدكم بزاف لي فيديو ان شاء الله. وتسناو الجديد، الفيديو الجديد ديالي ان شاء الله اللي غادي نديرو لكم على لي ماسك اللي كندير لشعري باش يطوال، وبزاف الحوايج ان شاء الله. تبقاو على خير. باي باي.